الله يحميها ويبارك فيها ويخليها. مصر الحبيبة تشهد نهضة تنموية كبرى في مختلف المجالات منذ 6 سنوات أو تزيد. كل هذه السنوات وإن كانت قليلة في العدد إلا أنها كثيرة في الإنجاز. عام 2020 كان عاما للإنجازات رغم جائحة كورونا التي اجتاحت العالم كله، وبالطبع تأثرت مصر، ولكن تأثرها بناء على ما تم وضعه من خطط مستقبلية كان تأثيرا ضئيلا على المستويات كافة. سنتحدث اليوم مع ضيفي الكريم الأستاذ الدكتور لؤي سعد الدين نصرت عميد كلية الهندسة جامعة أسوان عن هذه الإنجازات وأهمها في عام 2020. مرحبا بك دكتور لؤي. اهلا بك واهلا بقائمين البرنامج واختيارك دائما الحاجات اللي تهم المواطن الاسواني. اشكرك يا دكتور. دكتور لؤي، احد التحديات الكبرى التي واجهت الدوله المصريه هي كيفيه اجراء الامتحانات في ظل جائحه كورونا. في الموجه الاولى استطعنا ان نتغلب على هذا الامر ونعمل ونقوم به باحترافيه كبيره، سواء كان في التعليم ما قبل الجامعي او في التعليم الجامعي. ماذا عن الاستعدادات الخاصه للدوله المصريه والتعليم الجامعي في الامتحانات القادمة، امتحانات نصف العام في ظل الموجة الثانية من جائحة كورونا؟ بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد. بالفعل زي ما جنابك بتتفضل وتقول إن مرينا بحصاد 2020 في هذا المجال، ادانا خبرة في الفصل الدراسي الأول اللي احنا فيه واللي ممتد مع السنة القادمة الجديدة يعني إن شاء الرحمن مع يناير 2021. بالفعل الخبرة القديمة خلتنا ان احنا نقدر نتعلم منها كثيرا. الحمد لله عدت على خير الفصل الدراسي الثاني في كوفيد 19 في الترم الفصل الدراسي الثاني امتحاناته اخص، وكانت نهاية الترم ابتدينا نعمل منصات الكترونية وندي باقي المحاضرات النظرية عن طريق المنصات الإلكترونية وغرف الكلاس روم كلام زي كده هو يعني. وبالفعل تمت بنجاح. اتبقى لنا الشق العملي وخاصة الكليات العملية اللي في جامعة أسوان. تم تدريسه العام الحالي في الفصل الدراسي الأول. اترحل ولما اترحل شرحنا للطلاب كل التجارب العملية بتاعة الفصل الدراسي المنقضي، وفي نهاية بعد مضي اسبوعين كنا بنشرح لهم يوميا. في نهاية الاسبوعين اما عملنا لهم امتحان بتقييم، يبقى انت لم تفقد منك شيء. ليه؟ اي معلومة يبنى عليها الدراسات بعد ذلك ومجال عملي في المستقبل. بالظبط. اصل عندنا في الهندسة او في معظم الكليات العملية بيبقى العملية ابجريدنج، يعني الجزء اللي تم بتبني فوقيه وبتبني فيه. مش هقدر اشيل لك جزء منه لم يكتمل، فانا لازم في جميع الفرق الاعداديه والاولى والثانيه والثالثه تم عمل اعطاء التجارب وعمل امتحان بتقييم. ليه؟ عشان الطالب يبقى اكتف معانا وعارف ايه اللي خده، لانك انت هتكمل معاه بقيه مراحل السنين لحين تخرج البكالوريوس. ما ينفعش يكون عنده شورتج في حاجه او عجز يعني في احد التجارب العمليه ما خدهاش، مش هينفع. هتبني عليه ازاي وتطلع مهندس ينفع في الحياه؟ فبيطلع فيها شيء بالصعوبه انه يكون متخرج وهو ينقصه جزء عملي. الجزء المتعلق بالموجة الأولى من كورونا علمتنا أو أدت إلى أن يعتمد المجلس الأعلى للجامعات فكرة التعليم الهجين النظري والعملي في المراحل في العام الدراسي ده، واعتقد سيستمر لسنوات طوال بعد ذلك. فعلا كلامك مظبوط. والعقب على الجزئيتين في الحته دي. مع بدايه الدراسه بنعمل مجلس الكليه بينعقد، بيبقى معنا الساده الوكلاء والساده رؤساء الاقسام، وبنبتدي فعلا نتشاور في منهجيه البلان بتاع التدريس عامل ازاي. قلنا الماده اللي لها 6 ساعات بيبقى 4 ساعات محاضره وساعتين سيكشن يعني حصص تمارين، او لها ساعتين عملي. لا احنا ما ناخدهمش كلهم اونلاين ولا كلهم فيس تو فيس، خدناهم من 60% و40%. يبقى 60% تفاعلي مع الطالب فيس تو فيس في المعمل او في ساعتين في المحاضره، لكن في ساعتين لازم اعلمه اونلاين. وانا عايز انهض شويه بالاونلاين، لان دول العالم المتقدم عندها اعتماديه في الاونلاين من قبل الكورونا، فاحنا برضه عايزين نرتقي بهذا.
ان المعلومه ممكن ان الطالب يبتدي يتحصل عليها عن طريق الاونلاين تحسبا للسكند ويف كوفيد 19. يعني ممكن تحصل بقى موجه ثانيه. يعني الحمد لله رب العالمين، يعني ما هيش شديد قوي معانا هنا في مصرنا الحبيبه زي ما انت جنبك تفضلت، لكن بنعمل اجراءات احترازيه من الكمامات، التعقيم للطلاب، التباعد في المحاضره. الشرط الاساسي لازم الكمامه تبقى موجوده، والمحاضر بيقول وبنهدب نفسينا على هذا المحاضرات بحيث نتاكد من ان الطلاب عاملين تباعد الاجتماعي الموجود. ومن الرحمن يمكن في امتحانات الفصل الدراسي الثاني، وكان النهارده في عندنا مجلس الجامعه، وكان الدكتور غلاب برضو بيشد على ان الاجراءات الاحترازيه انها موجوده، ويحصل يعني مرونه في التعامل مع الطلبه في الحالات اللي ممكن تبقى تحدث من الكورونا. طبعا وارد لاي حد ليك لاي حد من الموجودين يحصل له كورونا. بالفعل احنا كان عندنا 2 طلاب توأم وحصل عندهم اصابه، راحوا لمدير المستشفى الدكتور محمد صبحي وعمل لهم المسحه، طلعت ايجابيه. هم الطلبه ساكنين في سكن خارجي، عارف الطلاب بيسكنوا سكن خارجي، يعني ما بيبقوش يقدروا يحضروا في المدينه الجامعيه في سكن خارجي. بالفعل اتعملت لهم المسحه، اثبتت انها حالتهم الطلاب دول من محافظات قنا، مدينه قوس. يعني فالمستشفى بتسيع جميع ابناء الوطن وليست قاصره على ابناء اسوان زي ما كان يشاع من قبل او الكلام ده. لا لا، يمكن معالي الوزير المحافظ بيحضر معنا مجلس الجامعه شهريا، ومحافظ اسوان واللواء اشرف عطيه، وكان بيقول على الرحب والسعه لاي حد من ابناء مش الاقليم فقط وبقيه المحافظات الاخرى. بالفعل عملنا لهم الرعايه الصحيه، والطلبه قالت لا احنا عايزين تانيين هنا في اسوان، ما نروحش بيتنا مع يعني مش عزل منزلي يبقوا موجودين في اسوان. بالفعل قعدنا معاهم يوم او 2 وابتدينا وديناهم في عزل موجود في الجامعه عاملاه مخصوص في منطقه الاسوان الجديده، واحد من الطلاب اخرين يعني في مجال اخر برضه كانت حصته ودوه هناك، وبقى في رعايه طبيه وطبيب مقيم وممرض موجود معاهم 24 ساعه. بقى في وجبات بتوصل ليهم من قبل المستشفى الجامعي عشان تبقى الوجبات الغذائيه متعالجه، واليوم دواء يومي بياخدوه. شايف يعني امضي العزل اللي هو حوالي اكتر من 14 يوم. فوجئت بان مدير المستشفى ورئيس الجامعه دكتور غلاب ماضينا بالاحمر على ان الطلاب دول ياخدوا اسبوع اخر عزل منزلي، يعني رغم انهم خرجوا من العزل الجامعي الا ان لا يلازموا لمده اسبوع في عزل منزلي. الطلبه فضلت قالت تروح عند اهالينا فيه. بالفعل راحوا. امبارح كانوا بيكلموني يقولوا لي احنا يعني حاسين بس لسه فاضل شويه رواسب. طب نعمل ايه في الامتحان الاعمال السنه اللي قبل؟ قلت له لا، انتوا عارفين منه. الحين لما تقعدوا الاسبوع الرابع كمان طالما انت مش حاسس انك يبقى احنا اجلناه ما عارفينهمش، اجلناه يؤجل اللي هو المتر اللي هو اعمال السنه، وقلنا له هنرحها لك الاسبوع اللي بعده او حتى مع دخول الامتحانات ممكن قبلها نعملها لك او يوميها نعملها لك. ما هو النهارده التعليمات جايه لنا في مجلس الجامعه يكون في مرونه. مرونه. ما هو الطالب حصل له كده فجاه، لا طب نفرض حصل له اثناء الامتحانات. وفكره الانسانيه الغالبه الان على تعامل الدوله المصريه او الحكومه المصريه في مختلف المجالات هي السائده، ان احنا بنراعي ولا نطبق قوانين ولوائح جامده، لا نستطيع احنا بشر نستطيع ان نحركها، احنا اللي وضعناها واحنا اللي نستطيع ان احنا نغيرها. بالظبط. طيب ايه تاني في التعليم الفني ممكن نقول ان هو حصاد على الرغم من جائحه كورونا؟ بالتعليم الفني وخاصة كنا لنا سبق مع التيفيت، حضرنا مع بعضنا أكتر من كذا حلقة، وكانت الحلقات النقاشية معانا كنا دايما بنقول ننهض بالتعليم الفني. لا احنا وصلنا للسنة دي كان في نهضة في التعليم الفني كويسة قوي، بالعكس ده يمكن أنشئت كليات تكنولوجية. انا بقى مش عايزين نقول عايزين المعدات موجودة، مطلوب لي يصينها، مطلوب لي يصلحها. احنا مش جايين عشان نعمل ديزاين للمعده، لا عايزين نصينها، فمحتاج حد تكنولوجي. يبقى في كليه تكنولوجيه مدتها 4 سنوات تدرس فيها علوم فائقه، بس ازاي انا اصين المعده او اصين الجهاز او حاجه زي كده. اهو دي بقى انشئت الكليات التكنولوجيه، كانت طفره جامده جدا لاول مره في تاريخ مصر تبتدي تنشا الكليات التكنولوجيه. يمكن كنا لينا تجربه بيها بسيطه شويه بس موجوده في عصر الستينات
ايوه كانت موجوده في عصر الستينات، وكان تشهد مثلا نقول ايه معهد كينا كان موجود هنا هو، وكان هو ده النموذج. بنكوم اعتقد كان فيها برضه معهد بالظبط، وكان معهد بنها للالكترونات ما كان موجود، وكان في وسنا. ما كل دول بقى دلوقتي جايين نعمل لهم كليات تكنولوجيه. طب كان ايه بقى بالمصنع؟ معاك الحصص النظريه، طب عايزين بقى اللي شرحناه على السبوره نتعلمه، نروح نازلين على المصنع، والمصنع موجود. فبقى ضامن النظري، ضامن العملي، ضامن الوظيفه، لانك بعد ما تتخرج بتشتغل جوه في المصنع. بس طبعا بقى مع التراكم والزياده اللي هي بتبقى من الكثافه الطلابيه، لان بقى اقبال عليهم جامد، ما بقاش قادرين نستوعب كل الخريجين، فيمكن وقف شويه. واتكلمنا في حلقات سابقه كثيره. بالعكس انا عضو في لجنه كبيره معموله، وكان بيعملها لنا اللجنه وتخطيطها الدكتور محمد شعيره رئيس القطاع الهندسي. بنجتمع معاه مره كل شهر كعمداء كليه الهندسه، وشكل لنا لجنه بانها تمر على معاهد السكر الموجوده على مستوى مصر. عايزين ننهض بالصناعه دي. الصناعه دي بصراحه صناعه فائقه، وراها صناعات تكميليه فوق ما تتخيل، بتخش في 7 صناعات لو قعدت اعدلهم. الكحول والايثيل و خشب الحبيبي ومصاصه القصب، اقدر اعمل منها الورق وخلافه. ده عندنا حاجات كتيره جدا منها. فطبعا بالتالي عايزين نعظم بقى الاستفاده منها. ده تطلب يا دكتور ان هو يكون ايضا رفع لمستوى التعليم الفني في التعليم ما قبل الجامعي، عشان يبقى في نوع من انواع التوازن او مقدره الطالب ان هو يخرج من المدارس يلتحق بالكليات التكنولوجيه. واعتقد ان مش اعتقد، ده فعلا ان مصر تقدمت في مؤشر التعليم الفني 10 مراكز، تقدمت 10 مراكز على مستوى العالم. وده تم اعلان عنه في الفتره السابقه. بالظبط. وده يرجع لايه بقى؟ الحكومه موليه اهتمام جامد قوي بالعمليه التعليميه، سواء زي ما جنبك قلت في التعليم العالي او التعليم الفني، وكذلك ايضا ما قبل الجامعي. فما كلها منظومه بتكمل بعضها. فانا عشان انهض بالتعليم الفني زي ما انت بتتكلمني، ما هو النهارده الصنايعي او الفني او كده اللي موجود في دول الخليج، ما هو لازم يبقى تكنولوجي بحت. فعشان اوصله للمستوى العالميه دي لازم انهض بالتعليم بيه هنا، لان هو مش هروح هناك مش عشان يتعلم، لو انتوا عايزينه جاهز ومتعلم. يمكن ليا تجربه مع المعهد الفني الصحي، وبنشوف ان في بعض طلبه بيفكرونا بعهد الستينات. عهد الستينات لما كانوا بيتخرجوا بيبقى وظيفتك موجوده قبل التخرج. والله هذا حصل في كليات التمريض والمعاهد الفنيه للتمريض، موجوده ان ضامنين وظائفهم في دول الخليج. يعني كنا بنشرح لهم مشروع تخرج، طب تقول لك عايزين ايه نلحق نخلص، بسالهم ليه. القسم الخاص بالمعدات الطبيه، صيانه المعدات الطبيه، الصيانه الطبيه واجهزه رسام القلب وخلافه. وايضا عندنا في كليه التمريض ايضا موجود الكلام ده، وعندنا معهد للتمريض برضه عليه اقبال السنه دي عالي عن اكتر من كل سنه. يمكن متقدم حوالي 2000 طالب من جميع محافظات مصر. عشان واخد بالك شايف الاقبال عامل ازاي. المهنه دي مرتقيه جامد جدا، بان قوي احتاجنا ليها في جائحه كورونا، وكنا محتاجينها عشان يعني تزيل من علينا هذه الغمه. والمتابعه الطبيه موجوده بالاضافه متابعه التمريض. فعرف قيمه هذا الفن التمريض في احتياجنا ليه. دول بقى بره محتاجين يلقطوه، خاصه دول الخليج. فشوف احنا بقى لو بننهض بالناحيه الفنيه زي ما جنبك اتفضلت وقلت، هيفتح لنا ابواب رزق كتير، وهنرجع لعلاقتنا تاني مع الدول بقى، ان المصريين هم اللي ماليين المستشفيات والمصانع والفنادق وخلافه من الخبره احنا بناخدها. ان هو والقوى دي بتمثل القوى الناعمه لمصر، ثقافتها وفنها، افكارها وعقول ابنائها اللي بيشتغلوا في اي مهنه مهما كان هذه المهنه صغيره او كبيره. منها والابتكارات اللي بيعملها على طول. يعني زي ما بقول لك اللجنه اللي شكلت عشان ننهض بالمعاهد للسكر، كنت بناقش رساله ماجستير في هندسه عين شمس الاسبوع قبل الماضي، وكنا جايين بنعمل اجريجيشن اللي هو زي ازاي تحسن من خواص الزيوت عشان تعيد استخدامها تاني، او تحسن من خواص البايو ديزل اللي هو دول العالم الاول، الوقود الحيوي. ايوه الوقود الحيوي، ازاي تحسن منه وترفع الكفاءه بتاعته عشان يخلط
سولار او ببنزين، قمت تقلل الانبعاثات الموجوده، قمت تقلل تلوثات السي او CO2 الكلام ده كله، ده الامراض اللي انت شايفينها. نعم. تقلل منه. علاوه بقى انك ايه، ترفع من كفاءه الوقود بانك تضيف عليه البايو ديزل، وعلاوه على كده بقى هيوفر لنا عمله صعبه. ليه؟ ما انا هوفر جزء من الوقود، بدل ما يبقى حاطط في السياره 100% سولار، لا 70% و30% بايو ديزل. فمش هستورد كده 30%. مش هستورد 30%. بص هيرتفع الشأن في مصر عامل ازاي. وده اللي حصل في حاجات كتير. يعني الدولة المصرية بتقوم بعدد كبير ورائع من المشروعات. أهم المشروعات الكبرى اللي بتتم الآن و2020 قطعنا فيها شوط، من وجهة نظرك إيه يا دكتور؟ والله مستوى كفاءة النقل زادت جامد قوي. الطرق زي ما انتم شايفين بتحسن، معلش انا عارف يحصل فيه يعني حاجات بتحصل تبع، واحنا ما وصلناش للكمال لسه. في وضع عندنا برضه ولسه كان في خبر متعلق بالسكه الحديد وتطوير المزلقانات، وان هي تكون الكترونيه تماما بعيدا عن العنصر البشري تحقيقا للامان وزياده وسرعه وكفاءه القطارات وغيره. وخاصه كمان جهاز المحاكاه اللي موجود مع السائق في القطار بيقول له قدام في ايه. عن طريق كاميرا موجوده بتصور لي ايه من على بعد، ايه اللي حاصل، فبقى قادر شايف وما اقدر اتجنب وقوع حادثه، وقوع قطع طريق. هعرفها ازاي دي؟ اللي بالتكنولوجيا الهاي تك اللي موجوده دي دلوقتي بقت موجوده، والجهاز ده بقى موجود مع كل سائق. بالعكس عايزين يخلوه بقى سيمافور. ما احنا وصلنا. طب ما ليه؟ ما احنا النهارده في مطار القاهره في شاتل بيتنقل ما بين التيرمينال 1 و 2 و 3 اللي هو مطار 1 ومطار 2 ومطار 3 والجراج، درايفليس من غير سائق. موجود في مصر. يا في مصر موجود من غير سائق. ايوه. ندعو المشاهدين روح شوف ده فري تذكره، مش بفلوس. ليه؟ وصلت للجراج، ركنت عربيتي، هطلع اركب الشاتل عشان اروح بيه مطار 3 من مسافه بعيده من مطار 1 2 3. نعم. فجيبوه لنا فري، ده من غير سائق. انا نفسي بقى نعمم التجربه. اذا كان نفعت على مسافه قصيره، طب ممكن نعملها على مسافه اكبر. المونوريل واللي اتكلمنا عليه قبل كده والقطار الكهربائي وغيره ممكن نستخدم التكنولوجيا دي. بالظبط، لان دي التكنولوجيا دي دول العالم بقت بتستخدمها واحنا ليست اقل منهم. بالعكس عملنا تجربه اهي فعليه ونجحت. عايزين نعممها او نكبرها في مسارات اطول مع معدات نقل تكون اكبر شويه. وكل ما يقل تواجد العنصر البشري وتدخله كل ما تقل المشاكل والحوادث. ونيجي بقى اللي احنا حلقتك النهارده، وارفع الوعي العلمي بتاع الناس. ولا لازم ليه الناس يعني فاكر انك بدون قائد السائق درايفليس يعني بدون السائق كده خلاص بقى استغنينا عن ده. انا ازددت اكتر للتكنيشن للمهندسين، لان اعمال الصيانه فوق ما تتخيل بقت كلها كمبيوترايزد عشان اسجل الكاميرا والكاميرا تبعت لي وتصور لي. لازم في بروسيسور موجود عشان يعمل لي معالج. المعالج ده عشان يعمل لي المحاكاه اللي بيحصل اول باول. فطبعا والله يمكن عايز اقول لك بصفه النقل وكده، كان العهد من 10 15 سنه كان كل مركبه معاها جهاز موجود فيه بروسيسور، فيه المعالج ده بيحكي السائق عمل ايه اثناء الرحله بتاعته. هل بقى كان بيستخدموا الكلاكس بزياده قوي كده، ولكن بيستخدم فرامل كتير وبيجري بسرعه ويزود السرعات زي فكره الصندوق الاسود في الطائرات. هو بالظبط كلامك مظبوط. ده موجود. كنا جايين اتوبيسات دي رغم ان لونه برتقاني مش اسود بس هو اسود عشان بيستخدموه في الحوادث. ايوه بالظبط كده مظبوط. فده كان يجي في نهايه الورديه بنيجي بكورده كده وتفرغ الداتا اللي موجوده جوه الاتوبيس اللي عملت اطوار الرحله 8 ساعات. ليه؟ عشان لو عنده شورتش في حاجه اقول له لا انت فراملك استخدامها لها كتير جدا، انت ليه بتزيد في السرعات في الاماكن زي كده؟ اقدر انبهه. ودي في حد ذاته موجوده. التكنولوجيا دي بقى عايزه علم عالي قوي وعايزه تخصصات بينيه. ويمكن زي ما انت بتقول جنبك في العلم الحديث بقى اللي هيستخدم، هنعمل جامعه اهليه جديده واسمها جامعه اسوان الاهليه، ضمن مجموعه كبيره من الجامعات الاهليه اللي هتنشا على ارض مصر. دي بقى بتتطلب بنيه تحتيه، وممنوع نعمل تكراريه للبرامج اللي موجوده في كليات الهندسه مثلا او في الطب او في الزراعه او في الحقوق. لا، ممنوع نعمل برامج جديده. نعمل جامعه اهليه ليه؟ والامانه هي غير هادفه للربح. مش الناس يعني فاكره الجامعه الاهليه دي بقى هتبقى عامله زي الجامعات الخاصه ونتكسب. لا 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 لا، هي تجيب بس ثمن تشغيل
ثمن بناء بتخش في نص مليار ومليار عشان تقدر تعمل جامعه بمنشاتها الكبيره دي. فعشان بس تعمل كده بتحتاج مبالغ بسيطه، وليس يمكن ربع القيمه اللي بتدفع في الجامعات الخاصه، وبقى الجامعه حكوميه مضمونه وبنطلع فيها يعني كواليفايد قوي للخريج، وبالتالي هيبقى الرسوم بتاعتها يعني ربع اللي بيدفع في الجامعات الخاصه، وفرصه في العمل ربما تكون افضل لانه هو برامج خاصه، مش حد بقى العادي، لا، ولا الاعداد الكثيفه، لا اعداد قليله في المحاضرات، اعداد قليله وايضا في المعامل، فهتطلع ناحيه تكنيشن قوي اكتر منها ناحيه نظريه، ودي ان شاء الله الرحمن في القريب العاجل هتتم. 21 هيشهد الانطلاقه دي باذنك يا رب، لان الحكومه معنيه بهذا الجزء، ويمكن فخامه الرئيس كان موجود بمرج على جميع محافظات مصر، فاختار مجموعه من المحافظات يكون فيها هذه الجامعات اللي فاسوان واحده من ضمن هذه المحافظات، وان شاء الله الرحمن هتنشا، لان تتطلب مساحه ارض لازم تكون شاسعه كبيره، 100 فدان او 200 فدان تبقى فاضيه، نبتدي نبني عليها ولو حتى اول حاجه 4 كليات ثم يبقوا 8، يعني مراحل. فكرة التطور اللي حصل في جامعة أسوان بالظبط. دكتور، السؤال الأخير لحضرتك، تفاؤلك ونظرتك إلى عام 2021 فيما يتعلق بالتنمية والتقدم الذي سيشهده مصر، خاصة في مجال النقل، في مجال التكنولوجيا المتقدمة والحديثة. ان شاء الله الرحمن يعني 2021 هيكون فيها طفرات كويسة، لأن عملنا البنية التحتية لحاجات كتيرة جدا في مجالات عده، ولو حتى مش لكن لو نيجي تسمع عن توشكا والاراضي الزراعيه اللي بتستصلح فيها كم هائل، كم الشركات. لو نروح بنبان ونشوف محطه الطاقه الشمسيه الموجوده، بنعمل اختها في فارس. 21 هيكون حصاد لكثير من المشروعات القوميه اللي بتتم على ارض مصر. يمكن رايحين نعمل في محافظات اخرى في اسنا، رايحين نعمل محطه طاقه شمسيه بس بالمجمعات الشمسيه او المرايا الشمسيه، تكنولوجيا جديده جايه داخله في مصر هتتعمل. انتقال العاصمه الاداريه بكل امكانياتها والبنيه التحتيه اللي اتعملت فيها هيساهم في تقدم العمل. ما احنا مش في العاصمه الاداريه الجديده بس، لا، في جميع المحافظات، حتى ما بينهم محافظتنا اسوان حاصل فيها تنميه واضحه جدا للناس. اللي بنشوفه عند المحطه اللي بيجري الان، واتفرج على المشهد اللي هيكون زي دول اوروبا هيحصل، بس ما تقدرش تعمله في مره واحده، واخد معاك حوالي كذا شهر. ايوه، ما هي البنيه التحتيه لازم تستعمل ثم ابدا استكملها عشان اوصل للمنظر النهائي اللي انت ملامحه ابتدت تبان، ما كناش هنعرف نقوله الا ما انت تتلمسه. وعوامل اخرى ان شاء الله الرحمن كده هتبقى موجوده، بنحضرها كل جلسه كده في مجلس الجامعه ان شاء الله الرحمن. ان شاء الله. ابشرك شكر جزيل الاستاذ الدكتور لؤي سعد الدين نصر، عميد كليه الهندسه في جامعه اسوان، على ما تحدثت به عن جرعه التفاؤل التي بتزرعها فينا، وده اللي احنا بنشوفه ويراه كل مصري حقيقي على ارض الوطن، تقدم ورفعه ورخاء ان شاء الله. شكرا جزيلا لحضرتك دكتور. شكرا. مشاهدينا الكرام، بعد الفاصل فقرتنا الرئيسة الثانية مع ضيفي الكريم الموهبة الفنية عبد السميع عبد الله، الممثل الشاب الفنان الصاعد.